السلام عليكم حبايبي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وان شاء الله يا ربي نلقاكم الفيديو في احسن الاحوال وفي صحه جيده ان شاء الله. ان شاء الله اليوم نقدم لكم كغطان بالكريب. الكريب مالح كتجي كيجي رائع وبالخضر، خصوصا ان الدراري الصغار ما تيبغيوش ياكلوا لينا الخضره، فبهذه الطريقه هذه غادي يعشقوا لكم الخضره وغادي ياكلوها وبعينيهم مغمضين. كنتمنى ان الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وإلا عجبكم الفيديو ما تبخلوش عليا بلايك والاشتراك في القناة وتشاركوا الفيديو مع الأحباب والأصدقاء ديالكم، ونبداو على بركة الله. ونبداو بالكريب. هو الاول كنحتاجو الكميه ديال الدقيق تقريبا واحد زلافه، سيترو ديال الحليب، عندي واحد شويه ديال البصله اللي قطعته رقيق مع شويه ديال الفلفله حتى هي اللي قطعتها رقيقه. عندي جوج ديال البيضات، واحد معلقه كبيره ديال الزبده، بودره ديال الثومه، شويه ديال السودانيه مع شويه ديال الابزار والملحه. غادي ناخذ البيض، غادي نديروه هو الاول في الضراب في الخلاط الكهربائي. غادي نضيف ليهم جوج بيضات، ضفت ليهم معلقه كبيره كما قلت لكم ديال الزبده. غادي نضيف الملحه، غادي نضيف الثومه بودره، واحد راس المعلقه ديال الثومه بودره، وغادي نضيف شويه ديال السودانيه مع شويه ديال الابزار، وغادي نضيف الكميه ديال الحليب اللي هي كما قلت لكم نص سيترو ديال الحليب. وغادي نطحن هذا الشيء مزيان حتى كنطحنهم مزيان كما كندير الكريب عادي بالسكر. غير هاد المره ما غاديش نديرو السكر، غنديروه بالملحه. غنضيف الدقيق كما شفتوا هنا درت 3 4 5 ديال المعالق، وغادي نخلط مزيان كما كتشوفوا المعلقه عامره مزيان. نخلط ونولي نعمر عاوتاني، نزيد عاوتاني الدقيق. زدت 5 اخرين، 5 د المعالق اخرين ديال الدقيق اللي هي 10 د المعالق. كما كتشوفوا هاد الزلافه هادي كتهز تقريبا واحد 200 و 240 غرام اللي عبرت ليها انا ديال الدقيق. صافي غادي ندير هذا الشيء يتطحن كما قلت لكم 10 ديال المعالق ديال الطحين اللي هما عامرين، اولا زلافه صغيره اولا 240 غرام. هذا هو العبار ديالها مع نص لتر الحليب وجوج ديال البيضات. صافي من بعد ما طحنته مزيان غادي نديرو نفرغوه في واحد الاناء، وغادي نضيف ليه الكميه ديال البصله مع الفلفله. كما شفتوا البصله والفلفله تقريبا واحد المعلقه كبيره ديال الفلفله مقطعه رقيقه مع معلقه كبيره ديال البصله حتى هي اللي مقطعه رقيقه. البصله اللي بقات لينا يعني بصله كبيره خديت منها غير واحد شويه بحال هكا، والفلفله حتى هي كبيره خديت منها غير واحد شويه اللي درته في الخليط، والشيء الاخر خليته هو اللي غادي نستعمله في الحشوه. صافي غندوز مباشره باش غادي نطيب الكريب ديالي. كما كتشوفوا كندير واحد الطبقه اللي هي رقيقه ديال الخليط، وكنبقى كنحركها بطبيعه الحال. المقله ديال البغرير اللي كنديروا فيها البغرير سخنتها مزيان، وكندير طبقه رقيقه ديال الكريب، وكنبقى كنقلبها وكنطيبهم من جهات بجوج. كما قلت لكم هذا الكريب تيجي رائع، عرفتوا الا دهنتوه غير هكا بالفرomاج اولا ديروا فيه هكا الفرomاج كاشير داكشي اللي كتبغيو وتاكلوه، عرفتوا كيجي رائع بلا ما تحتاجوا انكم ديروا ليه الحشوه الا زعما ما بغيتوش ديروا هذه الحشوه هذه. صافي كنستمر بهذه الطريقه حتى كنطيب الكميه كامله ديال الكريب. كما كتشوفوا راه كيجي ناجح، كيجي رائع. من بعد ما غادي نكمل الكميه كامله كنطيبها كما قلت لكم بنفس الطريقه. كنبقى كندير طبقه رقيقه، ما تكونش رقيقه بزاف انما لا باس بها، يعني ما كتكونش غليظه وما كتكونش رقيقه. كنطيبوه من جهات بجوج حتى كنكمل الكميه كامله، وغادي ندوز باش غادي نحضروا ان شاء الله الحشوه. ومن بعد ما كنكمل الكميه ديال العجين كما كتشوفوا هذا الكريب هذا راه كيجي رائع، وحتى ديك البصله والفلفله راه ما تجيش باينه انما كتجي كنحسوا بها في المضغه اولا في المذاق. كتجي رائعه وكتعطي واحد المذاق زوين مع داك الثومه. كيجي كريب اللي هو غزال مالح بالنسبه للناس اللي بغاو يديروه مالح ولا يعمروه كما غادي ندير انا. هنايا بالنسبه للخضر كما كتشوفوا شكلت الخضره، عندي الخيزو، الفلفله مقطعه، الكورجيط، عندي المكور حتى هو قطعته رقيق، البصله وشويه ديال الكفته والتوابل، شويه ديال الخرقوم مع شويه ديال الملحه، شويه ديال الابزار، شويه ديال التحميره وشويه ديال السودانيه. خديت مقيله درت فيها البصله مع المكور اللي حتى هو قطعته رقيق، درت الفلفله، درت عليهم شويه ديال المليحه، درت زيت العود بطبيعه الحال هنا غنستعملوا فقط زيت البلديه. وغادي نضيف مباشره الكفته، ما شحرتش البصله عاد ضفت ليها الكفته، درتها مباشره لانني استعملت البصله الخضاريه. الا كنتو استعملتوا ديك البصله الحمراء القاصحه فخليوها حتى تشحر مزيان هي والكرنب
اولا المكور، عاد ضيفوا ليها الكفته. كما كتعرفوا البصله الخضاريه كتجي بنينه ودغيا كتنزل، فلهذا انا ضفتها مباشره مع الكفته. وصافي كنبقى كنشحر هادشي مزيان. من بعد غادي نضيف التوابل، شويه ديال الابزار، واحد نص معلقه صغيره، شويه د الخرقوم حتى هو واحد راس ديال المعلقه صغيره، شويه ديال التحميره مع شويه ديال السودانيه. وغادي نحرك هادشي مزيان، تنحركهم مزيان. وغادي نضيف ليهم الخيزو محكوك والفلفله محكوكه، عفوا، الكورجيت محكوكه اولا القرعه الخضراء محكوكه. ثقوا بيا هاد الحشوه تيحمقوا عليها الدراري الصغار. الا كانوا ولادكم ما تيبغيوش الخضره، توكلوهم الخضره بهذه الطريقه غادي ياكلوها وعينيهم مغمضه. صراحه ولادي عجباتهم بزاف بزاف وكلاوها وعينيهم مغمضه، ما عقلوا لا على قرعه لا على الخيزو. صافي من بعد ما حضرت الحشوه، هنا غادي نحضر لاصوص بيشاميل. عندي واحد 2 معالق كبار ديال الزبده، غادي ندوبهم كما كتشوفوا فوق النار. ضفت ليهم واحد 2 معالق كبار ديال الدقيق، الدقيق الابيض اللي هو الفرص. وغادي نحرك مزيان حتى كينسجم ليا الخليط. غادي نضيف ليهم نص سيترو ديال الحليب. غادي نضيف الحليب بطبيعه الحال الحليب بارد. صافي كما كتعرفوا لاصوص بيشاميل غادي نخلطها مزيان ونضيف ليها شويه ديال الملحه مع شويه ديال الابزار. كما شفتوا درت هكا غير بيديا، واحد شويه ديال الملحه شويه ديال الابزار. وغادي نبقى كنحرك حتى كيختار ليا الخليط وكنحصل على واحد الخليط اللي هو عاقد. من بعد ما كتعقد لينا الخليط ديالنا، غادي نضيف الصفار ديال البيضه. غادي نضيف الصفر ديال البيضه وغنبقى كنحرك. هنايا راه كما شفتوا طفيت النار ونبدا كنحرك مزيان حتى كينسجم لي الخليط. وغادي نضيف الفرماج. هنايا ضفت الموتزاريلا، ممكن تضيفوا اي نوع ديال الفرماج عندكم. وغادي ندوزو للطريقه ديال الكراتان ديالنا. هنا كما كتشوفوا درت الكريب وبقيت كنضيف ليه لاصوص بيشاميل. كما شفتوا مازالين فيها الطريفات ديال الفرماج ما دابوش. وغادي نضيف الحشوه، طبقه ديال الحشوه. كندير كريب، ندير شويه ديال لاصوص بيشاميل، ندير شويه ديال الحشوه ونضيف عليها كريبه واحده اخرى. وانا غاديه بهذه الطريقه حتى كنكمل الكميه كامله. ديروا شحال ما بغيتوا ديال لاصوص بيشاميل. ديروا الفرomاج حتى هو الا بغيتو ديروه. انا كما شفتوا درت غير هذا، درت غير الحشوه مع لاصوص بيشاميل وكندير الكريب. ممكن تضيفوا حتى الفرomاج الا بغيتو يجي باين ويجي كتير على حسب نتوما شحال بغيتو. صافي غنستمر بهذه الطريقه حتى كنكمل الكميه كامله طبقه فوق طبقه. كندير طبقه ديال الكريب، طبقه ديال لاصوص بيشاميل، وطبقه ديال الحشوه اولا ديال الكفته والخضره. هاد الخضره هادي غتعجبكم بزاف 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 الا جربتوها. صافي من بعد ما كنكمل كنرشو بالفرomاج وكندخلها للفران اللي يكون مسخن من قبل، وكنخليه حتى كيتحمر داك الفرomاج ونخرجوه. بغيتو ديروهم فرديين بحال هاد الطريقه هادي، درت شويه ديال لاصوص بيشاميل كما شفتوا. غادي ندير فوق منها شويه ديال الحشوه وكنطوي عليها الكريبه بحال كي كنطويو الطاكوس، بحال الطويه ديال الطاكوس. وطيبتو هكا في المقيله ديال البوطه. درت فوق منهم شويه ديال الفرomاج كما كتشوفوا طويتها بهذا الشكل بحال طويه ديال الطاكوس. وديروه فوق المقيله. ممكن ديروهم هكا الا بغيتوهم تجيبوهم اولا ديروهم فرديين. المهم تيبقى لكم الاختيار. عطيتكم الطرق بجوج، نتوما ديروا الطريقه اللي عجبتكم. صراحه هكا فرديين كل واحد ياكل ديالته حتى هي كتجي زوينه. وحتى ديال الطبق جماعه حتى هو كيجي رائع. المهم اللي بغيتوه ديروه. كنتمنى ان الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. انا غنقطعها لكم باش تشوفوا الطبقات كي كتجي من الداخل، والحشوه نهائيا ما كتبانش للدراري الصغار انها فيها الكورجيت والخيزو. بالعكس كياكلوها بعينيهم مغمضين وهما تيتبننوها وكيقولوا لك زيديني زيديني. كنتمنى انكم تجربوها وتردوا عليا في الانستغرام تقولوا لي كي جاتكم الوصفه وتشاركوا معايا التطبيقات ديالكم. كنتمنى ان الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. وإلا عجبكم الفيديو ما تبخلوش عليا بلايك والاشتراك في القناه. خليت لكم لهنا وراحه البال. والى اللقاء في فيديو قادم. شاركوا معايا التطبيقات ديالكم في الانستغرام. طبخ مغربي بسيط كما مكتوبه هنايا في القناه، راه نفسها مكتوبه في الانستغرام. كنتسنى التطبيقات ديالكم والصور ديالكم. ونقول لكم دابا الى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله، ومع السلامه.